نبي كمان يمر أجيال مقاصد هذا لا يبغون عنا حولا لا
لا اله الا الله. لما جدت بدل عجبت كمان مرة هذا مثل والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس
والقمر إذا تلاها لا
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها الجنس والدحارة كان والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل والأرض وما طحاها ونفس وما
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله